مش عايزين نقول هذا ما نساوها، عارف يكونوا نساوها ولا مازال متفكرين. شنو؟ زهرة ثالوث، أهلا بيك، تحياتنا ليك. بسم الله. سوها سوها البرللو. شوف من دارك، تحياتنا. واش راكي؟ سوها سوها ريمي دير آية الرحمن. شوف من دارك حميمي حمزاوي ولا مامي. وعليكم السلام ورحمة الله. أم رزان، ليليا كوروغلي، جانا قالت لك المسلسل مصباح نستنى فيه. هانا جينا سيدي، هانا جينا. بسم الله يا ربي. بابا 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 بابا. ملكة الجمال، وعليكم السلام. ريتاج حبابة الرحمن، bonsoir بالفرنسيسي، bonsoir bonjour. ايوا المعضيد مجوجة. السلام ربي عليكم السلام. جماعة، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم، toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live والهدى. رضوان بجاي، عليكم السلام، تحياتنا كامل اللي راكم هنايا، كل واحد باسمه. ياسمين، خيرة، سارة، قاطو، كذا كذا كذا، ما نقدرش نقراو الاسماء كامل. وردة العالم، اهلا بيك، راكم غاية. بسم الله يا ربي نبداو. مرت الهاج، يا مرت الهاج تي راكي مولات الدار، ما نضلوش نذكرو فيك بلا ما نذكروك. ستير. بابا بابا، منين نبداو الحاج ايمن؟ منين نبداوكم يا جماعة؟ وعليكم السلام. شبعونا قلوب، هيا بسم الله ال partage والقلوبة. كاين جماعة ما لحقهمش ال live، كاين جماعة كذا، هبعثوا لهم بركاكم من اللعب تاعكم. ساشلانش ما جبت والو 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 والو. زيد شوية قلب هذا وخلاص. الحاج ورا ايمن عندنا القلب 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 وما يهوى. هذا القلب وراها بلاصتو les moules تاع السفلي. كاين القلب 3 pièces هكذا، وكاينه الورده 3 pièces ثاني كيف كيف، وكاينه هذا العفسيس، هذا الصامصه الصامصه وزيد، وكاينه هذا 3 موديل 3 ب20، وكاينه تاع الدائريه هذه فيها 4 قطع، 4 قطع 60 ب25,000. ها ياو درنا المقدمة صايا. نور نور، لا واش راك تقصي؟ ابدا من الدخلة للخرجه، سما نكملوا live على 3 ان شاء الله. قلت لك ابدا من الدخلة للخرجه الحاج 4:30 قد قد. les cornets les cornets les cornets deux modèles، كاين الصغير وكاين الكبير. ها راهم فيهم 10 10 pièces 10 pièces، السعر 15 20. عندنا هذا ال moule تاع الصابلي هذا، ولا ما على باليش واش يدير. هي صابلي ورده امورات كذا. السلام ورحمة الله. هذا نساوين كيما يلقاو ما يطيبوا هذا الموديلات هذه. زيدني dispensaire تاع الكاطو. يتلفون. اسمع ورا عيسى الفلاح. هروا ده ورايا اصبر دوك نروحو. هاو جاكم الحاج، قرب قرب. هذا الواش عبد الله اللي طاب الدكوان. الواش هذا الواش يخدموا به البغرير، يا يخدموا به كلش. هذا منظم وخلاص. ها ولا لا السعر تاعو راه 45,000 من المقلة direct، من المقلة إلى الشعب. ها شاب، زيدوا زيدوا القلوب، زيدوا ما تحبسوش. زيد les modèles تاع كاطو. هذه راهي دخلت تاع المرة اللي فاتت خلصت. بابا بابا، هذه تاع 15 simple، وجبنا تاع الشهده ثاني، تاع الشهده تاع 20,000 راهي مصبره. هاي تخرج فيها الرسمة تاع النحله، هاي تبين لكم ولا ما هيش؟ عبد المنعم، تحياتنا لك يا ام عبد المنعم، مرحبا بك. les modèles هذو تاع 15 البهيونين هذو ثاني راهم متوفرين. زيد ابوي، نروحوا منا les gratins. ال gratin يا جماعة راه متوفره. كاين ال ovale هذا deux pièces، بوركام، صنع في تركيا، la marque بوركام معروفه. كاين فيها ال rond وفيها ال carré، ال ovale وال carré. هذه البوركام بسعر 140,000 deux pièces هكذا في زوج. الموديل هذا تاع الكراتان المنظمة هذيك البيشاميل الحاج، شوف طراش تاع بانكيك يفري يفري كلش. قالت لك عبد الله جادير دي ها لا لا 85 هذا خويا تاع الكيش، ال moule تاع الكيش ما كانش خلاص. قالت لك الجو كتنا في امريكا راه البرد، توا هنا راه رحمة ربي. ايه 140 هذا، 85 هذا deux pièces ثاني. كاين deux modèles، كاين بوركام، كاين ماكس كوا. هذا الماكس كوا فيه ال rond، سما عندنا ال rond وال carré وال ovale. عبد الحق وين واش اخي؟ يا وروح بركة اخي، عشيت في بوسعاده وتقول لي راني مريض. روح اخي روح، عايشه في بوسعاده يقول لي راني مريض مش قادر نتحرك. هذه اللي تدخل four four تاع 150 ولا 145، هذه 130. deux modèles، كاين ال rond كاين carré. ثاني لقمة القاضي، هاي واه تاع لقمة القاضي هذا تاع 45,000. باهي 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 الحاج، اروح اروح بدل ال prix هذا، اروح 40,000 برك، ديرو 40، خليهم يروحوا يطيبوا على رواحهم لازانيا والجماعة هذاك. قال لك والله ما تحرك ترى ربي جعل. يا رجل ايش طالق ال live طريق بوسعادة يقول لي 40,000، 40,000 يا جماعة. هذا passe à passe صناعة تركية، ها ال passe à passe صناعة تركية، يدخل لل four باهي ما شاء الله. قالت لك صمادو النيقرو ولا يقول عيش الفلافل الفول. ايوا يا حبيبي صمادو يا ولدي يا بني، يا بني. هذه يا جماعة تدخل لل four، طيب في ال four، طيب على النار. تصلح ثاني ال présentation التقديم. سما هي تفرجت حق بيه وخير لا لا تفرجوا في MBC روتانا. قداه الحاج 180,000، فيها deux couleurs، كاين ال marron كامل هكذا marron chocolat، كاين marron بال orange، منظمة ثاني كاع شي كاين. ال porte-chaussures يا جماعه، ال porte-chaussures على بعضها راهي دخلت، راهي متوفرة ب 370,000. porte-chaussures البهيونه راهي كاينه، ديروا حسابكم يا جماعة، ما تقولوش باللي يا ودي راه ما جابش وما خلاش وما دارش. الطبابيس الطبابيس الطبابيس، الطبسيل بولا تاع الشربه كذا لمن استطاع اليه السبيل. هذا اللي عندنا والله، هذا الحاضر. ايش الهلا ستة هكذا وخرج من هذاك، تجي في الفول direct. معلش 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 معلش. طاب الكوان تاع مولا تمرست تبعثهم يا وصايا محبة. هاني نفري يا وصايا، هاني نفري يا الوصايا. المراية يا جماعة، المرآة المرآة ثم المرآة، 200 210 220 trois tailles. شوف الله يبارك، هذا الحجم الكبير خلاص، وهذه ال moyen يا ام دينا. رانا هذا وين نقرا في les commentaires، نقرا شوي شوي دوك نقرا les commentaires ولا نوري السلعة يا جماعة. نجيب sèche-linge باذن الله. قلنا المرآتي يا مرآتي ها هي متوفرة. كاين هذا ال simple وكاينه المديكوريا هذه، راه عندنا موديل واحد الكبير، الحجم الكبير. ام ايه وبناتي. دوك ندخلوا الخاص نردوا على خيتي ما والله غير كاين بزاف les commentaires على هذيك اللي ما ترد. رانا في ثلاثة نردوا ما لحقناش. تاع ايزيس. دوك نروحو لايزيس وجماعه من هي. صح، ال set de table تاع رمضان كريم 20,000. قالت لك واش معناها؟ ايش الفلا في الفول البربوشه هذه يا جماعه؟ ما بقاوش، هم حبات برك الاخرين. ممكن غدوه ان شاء الله ولا غير غدوه نزيد ندخلوا من تاع 65,000، 65,000. Trois pièces، trois pièces. شوف les couleurs، ربي يبارك، السلعة منظمه، السلعة منظمه. هذا تاع الدوش، تاع couloir، تاع الدار، ها خفيف ظريف منظم وخلاص. السعر تاعو 80,000. دن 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 دن. الزيد نعقبو من هيه، ها نروح نعقبو من هيه. البلاطو يا جماعة، شوف ذاك البلاطو، شوف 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 شوف. اعطوني رايكم يا جماعة. البلاطو المنظم كاين تاع 25، كاين تاع 30، وكاين تاع 35. هذا تاع واحدة فريدة راه ب25، وهذا راه ب30. متوفر فيه trois couleurs، noir وال rose وال blanc، noir و rose و blanc، ال blanc. شوف النطراش هذا، العفسيس هذه. شوف لنا هاد l'ardoise هذه، تصلح للتقديمات، تصلح شو تحتاجوها كما راهي بحوايجها. ربي يعاونكم. قال دير فيها شوي شوي شوي، وهذه تجي منا وال tranche نتاع السكالوب ولا نتاع ال filet ولا نتاع قشر وكول، والله تنحيوها وكش ما تقدموا فيها قاطوات امورات. المهم تصلح لكلش. ها الله يبارك، شوف طراش هذا. لا لا، الفكر هذا راه ب110,000 complet. باه يا ربي يبارك. هذا ماهيش بلاستيك، هذه ديروا حسابكم، هاي زجاج، زجاج ولا جرانيت ولا. روح دوك نروحو الطاوة والمقلة. صح، هنا هذا الجماعة هاي دارت كذا منا من هي الطاوة والمقلة، المقلة المقلة المقلة. شوف طراش مقلة شواية carrée، تصلح كلش، la grille، تصلح الجريل هذه بهيونة، ربي يبارك فيها. deux tailles، الصغيرة والكبيرة، 320، 340 ب les couleurs. هاهم les couleurs اللي كاينين كامل les couleurs. تحبوا تدوا معاها مثلا المقلة تاعها، المقلة ال simple ثاني كاينة trois tailles فيها، 180، 200، 220. وعندنا الطاوة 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 الطاوة، trois tailles، trois pièces. شوف طراش Grand Chef منظمة بهيونة ما شاء الله، فيها ثلاثة les couleurs، ال doré وال noir ولا الروج، 540,000. هذو العفسيسات هذو ثاني راهم بالحبة يتباعوا. فيهم كاين 320، 350، 400، كل واحدة وسمها. زيدني يا بابا. الطواوي، المقالي، البرمة والكسكاس تاع الترك 520، 550. زيد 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 زيد. المقالي، الطاوة الطاوة الطاوة، الكوكيطة، الكوكيطات. الكوكيطات. نروحو هنا للصناعة الجزائرية، خفاف هذو حتى سمتهم خفيفة، كاين ب100، 110، 120، 160، منظمين وخلاص، عادي قدام قد أسوامهم. زيدني يا بابا. service تاع قهوة، service تاعي يصلح قهوة ولا تاي في زوج، تاع ال gâteau، porte-gâteau. قالت لك رحيق زهور خاصني مقلة، كاينة المقلة كاينة، اللي خاصها service في ال noir منظم. شوف ربي يبارك. ال blanc ثاني باقيين حبات، وانا نزيدو ندخلو ال blanc باذن الله. لي واسمهم ال presse، ال presse تاع القهوة كاين 3 و 6، 3 و 6 في الصاروخ، وهذا ال neuf، وكاين ال neuf العادي. شوف طراش هذا ال neuf tasses العادي. الاسعار 240، كاين 220، 150، 180، 200، 300، كل واحد وسعره. الترموزات، les thermos، واسمهم لا البربوخو، واسمها هذه، لا اله الا الله، واسمها هذه يا طلع. بلارة اللي مغطها حطب 20,000، زوج ب35,000. صناعة هولندا راهي متوفرة، مازالت كاينة ثاني. أطفال شنو هذا؟ شنو هذا؟ ما هوش هكذا من نيتك؟ شكون يخدمو؟ يا اخي على سليم يا اخي، كل رقد خير. لا راه قاعد ال comptoir تاع 350 يا جماعة. كاين هذا الخشين 640، كاين هذا 320. هزها هزها، لا خليها في الطريق. زيدني. شوف الحاج طراش هذه يا جماعة، هذه البارح ما ورينا. اعطيني les couleurs، ها روح طراش ورينا ال couleur الحمراء، ورينا تاع les épices. نحي تشوف ال prix ركبوا هنا. اروح طراش، اروح اروح ورينا هذا. من بلاد التمرة. نحي هذه السومة، نحي هذه الكاغط تقدر لا تنور فيها. ضربك. دير prix واحد اخر، دير نحي لي، نحي نحي. شوف طراش هذه صح، نحي زين. شوف طراش يا جماعة، شوف بسم الله ما شاء الله. الله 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 الله. راني مبان والله، ها راني مبان، ها شوف بولحياش ها يبان، ها ايش يبان ومن بعد يجبد زعما روحك هي. انا خاطي هذا شنو يا دوري ثاني، لا حل الدوري noir هذه. دوري في ال سموش واش فيها ال noir وال doré. 170 220 270 من الصغيرة للكبيره. ها يا جماعة خالد العباسي الزين، تحياتنا وتحياتنا لعيسى الفلال، انس وانس وابو انس وجماعه انس كاع. تحياتنا يا خالد العباسي صاحبي الزين، الله يرشديك يا خالد، سالينا عليهم يا خالد. قلنا 170 220 270. زيد هذا العفسيس هذه تاع البورت سويتو، البورت سويتو سيداتي سادتي متوفرة 35,000. الشاف هذه المخلوقة هذه. اروح نوريكم حوايج تاع رمضان اللي دخلونا البارح وما وريتهمش. صح عندنا هذا الديكور هذا رمضان كريم شباب، هذا باهي منظم. كان ال simple تاعو 25. مدينة يا الأستاذة سميرة تحياتنا ليك، هذه غيبة. عندنا الديكور هذا باهي ثاني. قد هذا الديكور الحاجة 20 ولا قد هذا؟ غشوف لي هذا قد هذا 20,000. هذا راه ذا. وال plat تاع الطاكوس هذه الحطبة تاع الطاكوس رمضان كريم ثاني 25,000. فيها بزاف les couleurs. شوف طراش هذا. اهلا اهلا يا هلال. ايه مرحب مرحب، كيف الحال؟ 25 هذه ما يهزوش. روح زيدني زيدني. ها هذه تاع المكسرات السهرات الرمضانية وكذا، وشوية بندق شوية فستق، كثروا كاوكاو منا برك. هذه اللي تهز كاوكاو بزاف. وهنايا حبة حبة، اسمع مع الزيادات هذه حبة حبة، خدموها على اساس حبة حبة. وهنا الزريعة، الزريعة هذه تهز بزاف، تهز الزريعة. هذه راها بسعر 50,000، قلنا 30 25 و5، هذه 25 وهذه 20. زيدني يا بابا هني، زيد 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 زيد. بورت سويتو الموديل الاخر. هروح هروح. عندنا البورت سويتو هذا رمضان كريم ثاني بسعر 30,000. اها ممكن ما في اللون الاصفر. ورا يا سيدي راكم وليتو تشتو الاصفر ولا واش؟ الجماعة ما يشتوش الاصفر. يا ودي راه الاصفر هنا راه ممنوع، انتم الله يهديكم راكم. ابو زيد الزين حبيبي، يا ابو زيد يا ابو زيد يا ابو زيد، غيبت عليا يا ابو زيد. وعاد ما تجيني هنا ما ت commenter لي، ما تقول لي صاحبي ما كذا. ها هذا هي العشرة، هانت عليك العشرة ابو زيد، الله ربي يهديك. حتى ندخلت تحت المرأة قالت لي راه يتحلف فيك. الله يهديك ابو زيد، معليش. اسمع، او ربي يبارك وندور، والله ربي يبارك. شوف لنا طراش هذا البلارات والامورات وكذا. بوزيد رمضان راه قرب، لازم لك على الاقل ربع خمس ضربات في الخيمة هذيك باه. جماعة الشاليمو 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 راه متوفر مرة اخرى. اصبر نزيدو له شوي. ها شعل، ها في النار، شوف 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 النار، سبحان الله. ها سيأتي زمن سيبقى من الإسلام إلا اسمه، رمضان بالتقوى والورع والغفران وغفران الذنوب وليس للأكل والزينة. يا إسلام وراني commentaire راحت. أي ورا هذا راح إسلام. يا اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا إسلام أخويا، معليش يفرج ربي إن شاء الله. قلنا هذه ب40,000. زيدني زيدني زيدني. البطريق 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 راه ب18,000 برك. البطريق ب18,000. الداي داي الداي داي les jouets les jouets تاع 10,000 كامل راهم متوفرين، نسيت ما وريتهملكمش. بيبا بيبا قالت لي كنت تحطم الاسعار، لا انت ما تحطمش يا ودي، احنا اللي رانا محطمين الله يهديك ورا تحطيم الاسعار. كش ما قعد ولا ها بارع عمك تبون قال لك ودي رانا خاطئين وكذا، ما نعرف فيها خير ان شاء الله. كش ما ينظمنا مهدي مصطفى الله يهديك. يا مزية الأستاذة سميرة. جماعة السبت الحد اثنين ثلاثة الأربعاء الخميس، هذا شني هذا كل غسيل ماعن وفريز وأمورات. الجمعة ما كانش لخاطر تخرجوا تاكلوا برا، قالهاش ولد حدا. راهي ب40,000، 12 حبة ب40,000. اديوها على ولد حدا وقولوا قالها الشاعر الرحموني. زيد حوايج البلاستيك امورات كذا منا من هيه البهار هذو تنظيفات وجماعة وكذا. قال لك هنا بنكة راح لها تريسيتي وراهي. روحوا روحوا اجروا. البلارات تاع القهوة من الصغيرة للكبيرة 10 12 15 ثاني متوفرة ما شاء الله. يا رب الرزق الواسع لكم. ورانج روفر اخر موديل ان شاء الله يا سيدي، ان شاء الله ان شاء الله. قالت لك رانج روفر يا سيدي، شنو ذيك؟ شنو تاكلوا؟ ولك بالمثل يا اختي كريمة، ربي يحفظك ربي يجازيك. هاني جاي. واش هذا؟ السلعة تاع بابا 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 بابا. اي يا جماعة اي قربوا اريني طراش. هذه كيكة من ال moule تاعنا، الشوكولاتو كذا من ايه تاع ال moule. ايه لا هي moule. شوفوا لنا طراش هذا العفسيس هذه، الله يبارك راه شد صحتكم. ال moule يلزق ولا ها؟ ما يلزقش. السلعة لا شابة الحاج. بصحتهم بصحتهم بصحتهم. شنو وريت البلاطو صاي. بصحتكم ربي بصحتكم. شوفوا لنا طراش هذا الفنيجل، هذا فنجال هذا تاع اسمه هذا الفنجان ليمينارك، ليمينارك زوج 25، زوج 25. ال verre ballon تاع 100,000 متوفر عندنا. هذا الفنجال ثاني. منظمات تاع مواد تنظيف. اسمع، منظمات تاع مواد تنظيف اللي بالروند هذيك مازالت خلاص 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 تاع الحاجة. غدوة ان شاء الله تكون كاينة بإذن الله. واش؟ شوف تراج هذا كويس ثاني هايل، فنجان تاع قهوة باهي ما شاء الله. شوفوا لنا هذا العفسيش منظم، زوج 25. واش فيك راك؟ هو هايل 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 هايل. ايش بيكم اطفال؟ الحطبات راهم ينازعوا، راهم حباتهم الاخرين، ديروا حسابكم. ريم ايدير هذا وين شفت، قلت لك اول مرة نشوف بولحية يضحك، بولحية يضحك غير في الماكلة. الصفايات الصفايات متوفرين. عيسى الفلا واش ورايا غير ريحها. ايه قهوة تاع المغارف تاع les épices تاع الحطب يا جماعة، مغارف les épices تاع الحطب راهم متوفرين فيهم. كاين توصيل المسيلة كاين. هيه روح لل comptoir، وين ال comptoir؟ دوك نوريكم. هذا ب20,000، هاهم 8 فيها ولا 2 4 6 6. بريسبيري راهي متوفرة ثاني، البريسبيري. احمد ديلمي ها رايح الكاميرا واوا direct. اسمع قلت لك انا وعدتكم بجيب لكم حاجة قبل رمضان. الطاهر واساس الزين ربي يحفظك صاحبي. السخونين ها محاجب سخونين وحارين مالا. شوفوا لنا طراش هذا العفسيس هذه trois modèles باهيه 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 ربي يبارك. شوف هذا موديل او يصلح اسيل. كاين توصيل كاميرون هي لا تسكني ثم نبعث لك خيتي هي ورا المشكل. وهذا الموديل الثاني فرشيطه مغرفه لاصقين. طابليات دوك نوريك طابليات يا اخي كريم، دوك نوريك. شوف لنا طراش هذا الطرول، اروح اروح افتح افتح هذيك. شوف troisième modèle هذا ربي يبارك كيفاه جاي منظم، ما شافوهش الحاج هذا. هذه هي اللي قالها الشاعر ما شافوهاش. شوفوا طراش هذا الكراب هذا. حليم إيه حليم صاحبي الزين جار العزيز ربي يحفظه. جرين حليم الجار العزيز وليا مات الميل، تحية ليه والكتكوتاتو. ها trois modèles هذو ب35، والموديل الاخر اللي وريناه المرة اللي فاتت راه ب40,000. ها يسمى قداه ولو عندنا 4 موديلات. هذا مزخرف شوية وثقيل عليهم، ديروا حسابكم يا جماعة. اسم الشاعر انا عارفوش، عقب عليا برك. وانت راهم مفرطين فيك ورا حقك يا خليهم ياكلوا برك. اسمع ايمن قالت لي وانت راكم مفرطين فيك ما خلاولكش. قالت لي مفرطين فيك ياكلوا ما خلاولكش. زعما نقولها بلي كي ياكلوا ما راني شغل كليت انا. قلت خفت نسمع قيو من هي. هو عادي كي ياكلوهم هذيك هي كلي راني كليت انا. هو جار وخو والله روح حبيب وكل شيء وكاع الشي كاين. حليم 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 ربي يحفظه ان شاء الله. نتلاقاو في ساعة زينة، وقت ما تلاقيناش. ايه يا مثل ميل عمي محمد ربي يرحمه ويوسع عليه. comptoir تاع لما انت الالومنيوم ذاك وين modèle comptoir ما ان الومنيوم؟ وين موديل يا مدام؟ والله ما نخرج حتى نوريها معليش. وري طواصيري يا جماعة، طواصيري تاع طوابل راه ب20,000 ربي يبارك. ها ضالوا جيبوها انا جبناه. ها عبد الحق قال قيو، ها هاك تشوف عبد الحق من هي وبعث لنا قيو. وين الحديد؟ ها ملاغا من اللي رحت حقه، وهي غير غير السلعه. واش كاطو اللي تاع البارح هذاك؟ واش ها شت كيفاه حقوه؟ كي نقول لك بلي وجهك وجه الشر ما تقوليش كيفاه. هذا هو اللي خصك سيدتي الكريمه. شو اسمه comptoir هذا 290 الف، وتاع ال doré اللي كيفو 350، وكاين 620. من هضرتك تبان briquet. لا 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 لا، اقلب الهون شوي، اقلب الهون، اقلب الهون. ربي يغفر لنا يا ربي. شو اسمه هذا؟ porte-chaussures 370 الف، راهي متوفرة، كاين توصيل. زيد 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 الفخار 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 باذن الله، باذن الله غدوه ان شاء الله يدخلوا موديلات جدد، وكاينه سلعه باذن الله غدوه باهيه، وغير غدوه باهيه، وبعد غدوه باهيه، وبعد غدوه ان شاء الله باهيه. كل يوم كل يوم كل يوم سلعه بربي ان شاء الله. ما خفتش يا سيدي، يا سيدي لا نخاف، هذا لا نخاف. السلعة بربي ان شاء الله كاينه كل يوم. ادعوا ربي برك يوفقنا والصحة والعافية، والى الامام الى الامام الحاج. زيدني زيدني. المهم هذه هي ليندا يوسف. هذا وين وصل ال commentaire تاعك؟ حوايج كاطو جماعة هنا اللي مالفين يجدو من هي ثاني يحسبوا بلي خلص، رانا حاطينهم هنا ال côté هذا. الحديد وري الاسعار تاعو. شنو الحديد؟ رميسة نانين جيت قبيل ما لقيت والو، معاملة كارثة. او انا على الشيطان يا رميسة، قالت لك كارثة المعاملة قبيل الحاج. رميسة هذه المشكل اليوم اني نهار كامل وانا هنا. قالها ازاي يا الحاج؟ ازاي قلبك يسيبك؟ يا سيدي هذا كل ما جيت حاضر انا نقول صح، لا نهار كامل وانا هنا انا على الشيطان. ممكن هكذا والله، هكذا والله تجي الغلطات. ارواحي مرحبا بك، الدار دارك اسيدي، واليوم ما عملناكش مليح غدوه نامنوك مليح، والانسان يأذر خوه المؤمن والصحة والعافية. لا هالحاجه نهارات تعب ونهارات قلقه ونهارات هكذا وتفوتك ان شاء الله. تفوت ارواحي نعطيك cadeau ان شاء الله الخطرة الجاية، ما كاش مشكل. ما تحيريش روحك، مرة راكي في دارك هنا، اللي يجي راه شغل راه في دارو. déjà جماعة اللي جاو اليوم اسمع واش كلاو، قول لهم واش كلاو. الجماعة اللي كانوا يشريو اليوم واش فرقنا لهم؟ يا ولا غير البيع اليوم بال Ferrero Rocher، انت تقولي لي بدون تاع Ferrero Rocher كلاوه؟ بدون ولا غير بدون. غدوه فيها الميفا ان شاء الله، تاي وقهوة. مرت الحاج مسيله ها؟ واحدة تقولنا هذه شحال منه، هاكي حبه حلاوة، هاكي حبه كاطو. والله غير هكذا هازو مريوات، ها من المريوات. يا وني ما قعدتش برك تاريخ بالميفاي كل يوم الميفاي. وشني دار كبيرة وشني راكي في بيت كبير هنا، لما تعشيت بات للدفا ولا كيفاه هكذاك. والله غير اللي ما تعشى يبات للدفا. وشني قالت لك انا توحشت الميلفاي. ها ايا مينوش هذه من المتابعين قدام، قالت لك انا موالفه ناكل الميلفاي. شت كيفاه هاي تشفى على الله. يا ودي كنت نديرو طراف صغار صغار باه ما يهزوش بزاف يفسدو. ايه ها عضا وقدم. شحال tringle les gants؟ كيفاه tringle les gants هذه ما فهمتهاش. اللي كانت تهضر على الطابليه تاع رمضان كريم راها كاينه هذه، هاي ما بقاتش les couleurs، بقات لنا غير ال bleu. ممكن غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله تكون. قالت لك لازم نحل المعلم باه يجيبني من بجاية. ارواحي ارواحي هضري معاه برك، قال ودي ولد حدا وكذا ومنا يجيبك بربي ان شاء الله. راه ودي مرقيه direct، قولوا راه كاينه الشخشوخه باطل يجي. هذه ثاني تاع رمضان كريم تاع 50,000، وكاين ال normal العادية تاع 45,000. كي تجيب ال pâtisserie وال mille-feuille. كنت تجيب ال pâtisserie وال mille-feuille كي تجيب جديد. والله غير ديما بلا جديد نجيب. اسمع، هذه من القدوم قالت لي كانت الحبة تاع الميفاي على 6، فاقت لي والله غير على 3، والله ما على 6. حرام عليك، حرام عليك بالله. شم مبارك. يا هي انت حبه ميفاي فزدوها بن عمي. دير لهم طراف صغار ولا تحب تزيد تزيد. انت طفله صغيرة مثلا تعطيها حبه ميفاي هاي تفزدها. فزدنا المبارك تشوفها بكل. تفزد القش، تفزد السلعة. يا اسمع، فم هكذا ابعث direct كله démarrer. قالت لك احنا والفناهم بولحية يتخنزر ورحمون مقلق، بصح الناس ملاح. عيشات كيفاه؟ ها العافية العافية، احنا مقلقين في رواحنا هكذا d'origine. مهابل مهابل مهابل. وانت لا انت حبه مجموله ما كاش مشكل سيدي. طه سامي الخطيب قالت لك عايشك شحال اقل مبلغ سلعه باش ديروا على جال التوصيل، خفت ندوموندي ونكون اقل واحد نبخس ونقاس. يو كون دوموندي 10,000 فرنك تترسل عادي. par exemple كنت نفح لك التوصيل في هذا ثلاث حبات نوصلهم لك ما كاش مشكل، ما عندناش رقم اخير. هذا كاين التوصيل تاعو رايح جدا عادي يا طه سامي الخطيب. ال colis راه يبدا من 10,000 فرنك ولا 5,000 ل 10 ملايين، ربي يعاونك. واش عجبك نبعثو. هذا شوفوا هذا القرايفوز هذا. قالت لك رحمون في ال live حنين في الحين تخشين تخنزير وقدام. والله والو يا تخنزير، ها عيسى الفلاح الفول يا ها ما تخنزرش. يا كل ما تخنزرش هذيك العجايز هذوك يلوحوا تحت ما بالعمي واش نديروا لهم؟ يا راكم ما شفتوش العجايز. وطلع هذيك الكبيرة كاميو تاع البلدية. شري اللي واسمها هذه السوبياره. السوبياره يا جماعة شوفوا لنا السوبياره هذه برك. ال soupière شكون مخدومة جاية شغل style نعش هكذا، ما رايحة في الفول بال doré. ها مغارفها منظمين منا الجماعة نتاعها كلش منظم. شوف طراش اجبد لهم. عندك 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 شد شد شد. اسكت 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 بركك من الخرطي تاعك. شري راني نقعد ندعي لك الرانج روفر يا ودي ان شاء الله ان شاء الله. moto برك moto moto ان شاء الله ان شاء الله. واياك يا الحاجة ربي يحفظك. ندير فيكم دوره كل. قلت لك الكلاش وقليل مع العجايز هذوك. الله يا قلت له شنو يدير كاميرا يا ودي، شنو يدير كاميرا، راني داير 16 ومرضونا. يا ما تحكم فيهم لا كاميرا لا طوموبيل لا عساسه. ها 16 كاميرا حاكمتهم من كل بلاصة. انا نقول لها هاكي وراكي ديتي، تقول لي انا خاطيه يا ودي. اباك منه وجاي راح نولوا نعيطوا la police direct باذن الله. la police direct خلاص، ما همش تاع خوف رب العالمين. هذا واحدة قالت تحت direct في ال sac، واحد انا ما شفتهاش. يا قلت شكون يديرهم هذا هنا؟ قبيل قبيل عجوز هكذا سلكت ومن بعد رجعت شوية تلوح في الصابون. يا العجوز يا ودي اصبر. قلت لها وهذه؟ قالت لي لا لا هذه ساكت وهذه هي. قالت لي ما دوك تروح تسلك ليها بالعقل برك يا ودي. طلع هذيك نرقد فيها انا نرقد رايح. ربي يجيب الخير خلاص. المشكلة مفاضحين رواحهم باينين ها مراهم بصح. يا ودي ربي يجيب الخير وخلاص. البلاطوات نتاع الناس ما كانش خلاص والله غير خلاصو. ربي يلطف يا ما شتو والو. روحوا قعدوا نهار واحد برك هنا وتشوفوا القضية كيفاه ماشية. بصح منا وجاي باذن الله باذن الله راني نخمم باللي 15 48 direct. الله 1548 direct. لاش تمدي 2000؟ ياي والله غير بصح راك ما شتنيش خاطر انا نجري وهي تجري ياه. قسما بالله ايمنه، خاطر انا نجري وهي تجري في رمضان، قسما بالله. يا في الليلة السهرة والله غير هي نحكم حكمها la police. يا هي تجري وانا نجري، يا الدنيا بعت لي قلت نجيبها. الدولة كانوا قدام. دنيا انتصار شنو؟ تحياتي واحترامي، تستقبل طلبيات قمة في التعامل والاحترام. يا ودي راح تعمل هذيك، راه ما بقى لهاش. يا اخي سعفوها سعفوها. يقدروا يديو الحرام يا ودي. شنو يديو الحرام؟ يديو كلش، يديو كلش، يديو يا ودي. ما كنا نحكي لكم راه يطلع النهار وهما ما تخيلوش في رمضان ولا غير في رمضان، في النهار، في شعبان، في ما يستعرفوا بوالو. مرضى نفسيين، مرضى نفسيين. الله الله قلت لك كارثة. سيري مغارف وفرشت في الدوري، ما كانش خلاص. قلت لك كون غنيت لها انا نجري والدولة تجري. عبد الحق قال لك زيد دخلتها direct. يا اخي الله غير ربي يجيب الخير. لا اله الا الله محمد رسول الله. ربي يغفر لنا ويغفر لهم. المهم يا جماعة هذه هي، تهلاو لنا في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. ممكن ايامات ان شاء الله نبداو نلقوكم في الفيديوهات، ها نلقوهم في الفيديوهات تاع الجماعة، نطقونا ما كان. ها دير لي موسي وابعد. جماعة نوري له فيديوهات ولا ما كان. يا ما نعرف ساعات تبالي بلي نبدا نطلق الفيديوهات، ها والله غير نصهم ما كاينين في التليفون ومنا نشوفوا فيهم، وخضرات نقولوا والله يا دي ما نعرف. ربي قلت لك اطلق دنيا انتصار هذه تعوز غالي منش. قلت لك اطلق اطلق وكل راهم يحوسوا. ودي ربي يجيب الخير، ربي يغفر لنا. اسمع عبد الله، عبد الله خاطر قربعوه في التليفون الله وحكمتها بها بولادها، كان يشارجي هزاتو دارته في الصاك قلباتو راحت. يا ودي ربي يجيب الخير وخلاص. هيا تهلاو لنا في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. ها ما كانش كيما ما قلت هذه، قالت لك نسيت كيفاه طاحوا في الطلاعه، طاح واحد طاحوا في الطلاعه. ايه اباك سلعتنا تتهز تطيح في الطلاعه direct وحدها. بس الطلاعه قلت كامل تاع البلدية. طلاعه فياجه على بالك. شوف نص يقول لك استر ونص يقول لك افضح. ها يا رمان معليش معليش، نهار اللي تتقلب ال جمال بشكرة سيلين ديون روحي تغني انت واش قاعدة ديري هنا. ربي يجيب الخير ان شاء الله. هيا تهلاو لنا في رواحكم يا جماعة، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. اللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلط معنا راه مسامح دنيا واخره. قلت لك اللي تحكمها المرة الثانية عقبها للرحى. ربي يجيب الخير ان شاء الله. هيا روحوا ترقدوا، روحوا غدوه ان شاء الله. مرحبا بكم، السلعة راهي كاينه. السلام عليكم.